البنات السلام عليكم، واش اخباركم؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش تعاودوا شوفوا اليوم طريقه جديدة ديال الماساج بالبخار. درتو هذا بخار سخون باش نحل ليها المسام وباش السيقان ديالها يخرجوا ويتقادوا. البنات دابا راني تندير ليها في البخار هدايا لرجليها كماساج، يعني تيحل المسام وتيطلق بحال السيقان اللي عنده ضعاف بحال هاد البنت، بحال غادي يتفتحوا لها دوك المسام وغادي يغلاضوا لها السيقان وغيولوا ما شاء الله، وغادي تحرك لها الدورة الدموية. هنا تندير لها البنات غير زيت العود فقط، ما درت حتى شي حاجة زايدة، وتندير لها بداك الفونطوز عادي ديال الحجامة. يعني راه ما شاء الله هاد البنات هاد التقنية جديدة انا اخترعتها من راسي صراحة. انا تندير كل مرة تنطلع شي حاجة تنبغي نبتكر، عزيز عليا هادشي، يعني من عشاق ديال هاد الماساجات وديال الابتكارات، نبتكر ونطلع كل مرة ندير حاجة. ايوا صافي هاد تندير لها في البخار، طالقه لها البخار رجليها سخون، وتندير لها في الماساج، يعني زوين تسرح بنادم وتيطلق تيولي الواحد حتى يعني في شكال عالم. المهم دابا انايا تندير ليها في البخار، تخيلوا بخار وماساج، عرفتو تيولي منها المسامات تيتحلوا ومنها السيقان تيتنفخوا ومنها ترتاح السيدة حتى الا كان عندها شي حاجة تتنشال. يعني شوفوا الفرق، تتبدا غادي الساق وتيبدا يتنفخ البنات، يعني طبيعي. هذه هي التقنية الجديدة انا اللي وليت تنديرها، يعني هذا يعني اختراع من عندي انا، ما عمري ما شفتو. المهم هذه ديال البخار انا درتها لراسي جديدة، ابتكرتها لراسي وقلت ليش لا نجربها على هاد البنت، وفاش درتها للبنات نجحت ليهم، عجبتهم، طريقه زوينة. هي من بعد راه تيزرق شوية اللحم، ولكن ماشي مشكل البنات، راه تتاخذوا النتيجة. بعد ديك الزروقيه تيولي الانسان يعني قادر على عنده ساقين، ديك البلاصة اللي تدلك وتدار ليها الماساج بحال تطلع تتحيا من جديد، يعني شي حاجة ما شاء الله البنات، يعني شي حاجة روعه يعني الصراحة. ايوا هادشي اللي كاين البنات، انا راه تنبغي ندير معكم كل جديد، كل يعني ابتكارات ديالي انا خاصة، تنبغي نعطيكم شي حاجة جديدة الصراحة، مثلا نطلع. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات، انا تنخدم معكم والله الا كل حاجة من قلبي وداكشي تنخدمو، يعني الصراحة راه غير الله يسهل على كل واحد اللي بغات تاخذ هاد الطريقة، راه مزيانه البنات. خاصكم تحلوا المسام، خاصة البنات اللي عندهم الصالونات، الناس اللي ما عندهم الصالونات راه ديروا شي فوطه سخونة، حاولوا ديروا شي فوطه سخونة ولا شي حاجة وتفتحوا المسام. لما تيتحلوا المسام تيعطي الماساج اكثر، تيولي تنفخ اللحم دغيا، حيت البلاصة اللي تتحل ليها المسام تتعطي النتيجة يعني قوية. انا تنعطيكم دابا الخدمة ديال الصالون وانتم ديروا من عندكم، اللي عنده شي حاجة عما تادوش روحكم، بس يعني حاجة يعني تكون يعني عرفوا كيف تمشوا روحكم والخدمة تكون مزيانه. بحال دابا هادي منها تيتحل ليها المسام ومنها تدلك، وتا داك الماساج اللي درت معكم البارح ديال الوجه تا هو تتسرح الدورة الدموية والوجه تيدير تيطلق تيتسرح الصراحة. والله الا هذا الماساج عجبني انا بزاف، والله يا ريت نديره صراحة، تيغلظ يسمن السيقان وتبيض ومنها راحة للرجلين، عرفتي شي حاجة روعه البنات. يعني الصراحة الواحد ديما يدير، انا عزيز عليا هاد الخدمة ديال la coiffure، تنبغي نبتكر ونبغي نزيد ونبغي ندير كي نتعلم، ديما تنبغي نتعلم، ما تنبغيش نقول انا معلمه، ديما انا راه باقا ما معلماش، نقول واخا تنعرف كلشي داكشي اللي تنعرف، تنقول باقا انا ما تنعرف ولا شيء. وهادشي اللي كاين البنات، راه انا والله الا خدمتي يعني الخدمة ديالي من قلبي الصراحة، لما تنخدم شي حاجة تنخدمها من قلبي وتنبغي شي حاجة يعني روعه الصراحة. لما تندير الخدمة تنبغيها يعني روعه روعه الصراحة، تنبغي ندير شي حاجة يعني من قلبي، وتنبغي ندير للزبونه نفرحها وندير لها شي حاجة قوية باش تاخذ النتيجة وتفرح وداك الشيء. المهم انا تنشارك معكم دابا يوميات ديال الصالون ديالي، مرة غنولي ندير لكم ماسك طبيعي وندير لكم بزاف ديال الحاجات ان شاء الله، ومن بعد ثاني نولي ندير لكم مكياج، عندي حتى هواية ديال المكياج راه ماشي حركي كلشي تنديرو. المهم انا اي حاجة ان شاء الله نولي ننزل لكم يوميات ديالي، وانتم حاولوا تشجعوني البنات، راه التشجيع ديالكم هو اللي تيطلعنا. شي الواحد لما تتحسي تضربي تماره في شي فيديو وتيطلع لك راه تتفرحي فرحه كبيرة، ماشي بحال تديري شي فيديو ما تيديها فيه حتى شي حد ولا شي حاجة ما تيهتموش بيه، صافي ما تتحسيش، تتفشلي، تيصير لك زي الفشل. شوف هادو راه كاع اليوتيوبر صاير لهم مساكن هادشي. حنا راه حمل علينا دوك القنوات الصغار ما تنطلعوش نهائيا، تنضاربوا تنعطوا جهدنا وما تنخليو ما نديرو، في الاخير ما الفيديو ما تيطلعش لك زي ما بغيتي، ولكن بشوية بشوية تيحمل الواد الحمد لله يا ربي. المهم هادشي اللي كاين البنات، راني انايا تندير كل جهدي، بغيت هاد الهواية ديالي ما تضيعش، حيت حنايا اصلا المنطقة اللي تنسكنوا فيها يعني معدومة شوية، الناس باقي ما عندهمش هاد الخلفية تيصايبوا داكشي، قليل اللي تيدير هادشي وعنده اهتمام. ملي تيتصلوا بيا الناس من كازا، اغلبية تيتصلوا بيا والله الا البنات تيتصلوا بيا الناس بزاف من كازا باغيين ندير شي صالون تما. ايوا قلت لهم اش غندير، هادشي اللي غالب، انا عندي الدار هنا في واتساب ما عنديش كيفاش ندير، ما عرفتش، ما صعيب عليا الحال وعندي الولاد وداك الشيء وصعيب. انا عندي الدار هنا في واتساب ما يمكنش ليا غندير في بلاصة اخرى، كازا صعيبة شوية والكرا غالي، وانا مقابله وليداتي منها تنخدم ومنها يعني شاده وليداتي حاضياهم في الدار مقابلاهم، يعني تنخدم ونمارس ديك الهواية ديالي. انا من عشاق التجميله البنات، والله الا صدقوني، من ديك اللي تنهوى شي حاجة ديال شي حد ندير ليه شي حاجة والله الا تنفرح الصراحة، تنحس بروحي في شكال غير لما تتصدق لشي حد شي حاجة وتتعجبو، تنحس بالفرحه كبيرة، تتعجبني، تنقول انايا راني الا درت لشي حد سعدت شي حد راه بحال درتها انا، ما فياش داك السام. شوفوا هاد البنت راه عندها، شوفوا عندها السيقان ديالها العظام خارجين، يعني صعيب باش تطلعيهم. وفكرت هاد الفكرة وقلت علاش لا نبتكر معكم هاد الفكرة، يعني ديال البخار تحلي ليها المسام ودير الساقين، يعني تنفخهم، يعني تنفخ الساقين ديالها بالبخار. صافي راه انا دابا خدامه عليها، تندلك ليها في رجليها. شوفوا داك الساق بعدا راه طلع ما شاء الله البنات، يعني شوية بداو تيتنفخوا لها ساقينها وداك الشيء. المهم ماشي بحال كما كانوا المرة الاولى. شوفوا الساق تبارك الله كيف طلع ساقها ماشي الساق لا تقولوا تاني، لا تقولوا عليا تاني بعض الكلمات. المهم انا خدامه عليها، شوفوا باش تعرفوا النتيجة ديال البخار. والله الا البنات روعه الصراحة، هما طلعوا لها السيقانه بداو تيطلعوا ليها، يعني صراحة ما شاء الله. شوفوا هنايا كيفاش تنخدم ليها الطريقة ديال الماساج عادية، ولكن انا راه ايدي حارة. شوفوا شحال زوينة ديك الطريقة ديال شي حد ديري ليه البخار البنات، ومن الفوق بخار وماساج، شحال محلاها تهبل صراحة دلع، يعني تدلعوا روحكم والصراحة انا تتعجبني شي حاجة لما تنبتكرها جديدة. وتنشوفوا السيقان ديالها كيفاش طلعوا، يعني غير يعني مش زي بكري، يعني شكل تاني. ومنها هنا البنات تتهز ثلاثة الوالدة، لا كانت الوحدة الوالدة طايحة لو درتي هذا الماساج وراهو تتهزوا الوالدة من الساق، من السيقان تتهز الوالدة. ايوا هذاك وجهدي عليكم صحيباتي حبيباتي، هذاك وجهدي عليكم. راني انا تنصور لكم فيديو في اليوم مع باش نشاركوا معكم، وبغيتكم تشجعوني تطلعوا لي القناة، يعني فضلا ليس فضل منكم وخير منكم. لا شجعتوني طلعتوا لي القناة راه خير منكم. المهم انا راني خدامه، تنقول انا تنخدم مرات تتكون شي متطوعه تندير فيها شي فيديو تنشاركو معكم، وتنحس بالفرحه زي شي طفل، تنحس بالفرحه كبيرة لما تندير شي فيديو تنطلعوا لكم. ماشي مهم انا واخا ما نطلعش، المهم نبقى نشارك معكم فيديوهات ونحيي الموهبة ديالي، ما نرقدش. اي وحده عندها صالون دير تجارب وتحاول دير تجارب صحيحه، ما ديرش اي تجارب البنات. المهم انا راه خدمتي والله الا الصراحة تندير داك الشيء تنفكر فيه ونعرف اش تندير عادة تنديرو. المهم البنات ان شاء الله هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم، واللي بغى يجي عندي راني ساكنة في مدينة واتساب، مرحبا به. يلا البنات بسلامه عليكم، يلا الله يسهل.